السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين مشاهدي قناة أهل البلد على اليوتيوب، أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا في فيديو جديد وحلقة جديدة من فيديوهات القناة على اليوتيوب. النهاردة إن شاء الله هنتعلم درس جديد، والدرس أو الفيديو بتاع النهاردة بيتعلق بالغسالة النص اوتوماتيك، او اللي هي 7 كيلو او 10 كيلو او 12 كيلو، ايا كان حجمها او وزنها. المشكلة الشائعة في معظم غسالات النص اوتوماتيك هو ان التايمر اللي بيشغل الغسالة بيبوظ. 90% أو 95% من مشاكل غسالات النص أوتوماتيك إن التايمر بيبوظ. واللي بيبوظ التايمر غالبا إن العمر الافتراضي بتاعه بيكون خلاص انتهى، واللي بيساعد على إن عمر الافتراضي للزرار التايمر إنه يخلص بسرعة إن بعض الناس بيظبطهم أو بيشغلوا التايمر على فترة زمنية معينة أو كبيرة، وعايز يوقف الغسالة فبيقوم يرجع زرار التايمر غصب عنه وهو لسه شغال. ما دمت أنا شغلت التايمر على مدة زمنية محددة يبقى لازما أسيب التايمر يرجع لوحده زي ما كان، ما رجعش التايمر غصب عنه. هو دون اللي بيخلي زرار التايمر يبوظ معانا بسرعة. النهاردة هنتعلم ازاي نغير زرار التايمر في البيت بدون انك تستدعي الصيانة او انك تجيب فني او تشيل غسالتك توديها لأي محل يصلح لك ويغير لك زرار التايمر بأقل تكلفة، وبتكلفة بسيطة جدا جدا. انت بتستطيع ان شاء الله تغير زرار التايمر بتاعك في البيت بكل سهولة. اول حاجة احنا هنفك الجزء اللي فوق دون خالص. هنبدأ بان احنا بنشيل الأكرة اهيا وأكرة النشافة. طبعا انا مش هشيل زرار مفتاح تصريف المياه لان كده كده ما يلزمنيش ان انا اشيله لان هو ماسك في حاجه من تحت، فبالنسبه لنا عادي. طيب بعد كده انا عندي 6 مسامير هما اللي ماسكين الجزء اللي فوق. عندي مسمار في الجنب اهون، انا طبعا فكه عشان يبقى باين مع حضراتكم اهو. وفي 4 زراير، 4 مسامير ورا اهو. ادي 1 ولا 2 اهو، 3 4، وفي عندنا كمان 1 في الجنب من الناحية التانية اهو. اهو يبقى 2 في الجنب، 1 في كل جنب، وفي 4 في ظهر الغسالة من الخلف. طيب انا طبعا غالبا معظم المسامير دي بتكون مصدية وما بتعرفش تحلها بسهولة. المسمار اللي ما يتحلش معاك بسرعة بتسخن مفك وبتحطه على النار وبتجيبه وبتبدأ تحطه على راس المسمار، بيتفك معاك بكل سهولة. يبقى أنا كده هفك المسامير بتاعتي أهو.
كده خلاص تمام. وبنيجي هنا بنشيل هنا وبنبدأ نشد اهو اهو. طبعا بنيجي من جوه معانا الحبل اللي ماسك اللي بيفتح الصرف معانا اهو. هو ممكن تمد ايدك بالراحة وبتقدر بسهولة انك برضو بتتخلص منه. باجي هنا بفتح الجزء ده من تحت اهو وماسك معايا من تحت. وبفكه من تحت اهون. اصبح كده معايا اهون. بشيله بسهولة من هنا اهون. هو معايا بلفه اللفة كده كده تمام. فكيت الجزء وباجي هنا اهون بشيل الكليبس من هنا اهو. في هنا كليبس بنشيله بالراحة تمام كده. اصبح عندي فكيت المكان خالص تمام اهو. طبعا مجرد ان انت فكيت الجزء دون يبقى انت كده ان شاء الله هتستطيع ان انت تغير مفتاح التايمر للغسالة النص اوتوماتيك بتاعتك. زي ما حضراتكم شايفين اهو اهو. بفك المسمار دون اصبح معايا المفتاح جاهز ان انا اغيره. مفيش اي مشكلة خالص ولا في اي حاجة. هو بيتشال من هنا بيتفتح كده بتشده لاعلى بعد ما بتفك الجراية منه اللي بتحول نوع الغسيل تقيل او خفيف. سهلة خالص مفيش اي حاجة صعبة خالص. وبشيل الكليبسات اهو اهو. طبعا لازم ابقى واخد بالي من الالوان اللي انا بشيلها من المفتاح علشان اما اجي اركبها تاني ابقى عارف انا بعمل ايه علشان ما لخبطش الالوان في بعض اللي هي السلوك.
طبعا معلش لان انا طبعا ماسك التليفون بالايد التانية، فالتصوير عشان التصوير، فيعني الموضوع بالنسبة لي عشان بس التصوير. بتفك الجزء دون من هنا من بعضه، وبتطلع المفتاح بره خالص، وبترجع بقى تركب المفتاح الجديد اهون، وبترجع تركب سلوكك التانية كليبس بتاعك. مفيش اي صعوبة خالص في تركيب المفتاح، حاجة سهلة جدا جدا جدا. المفتاح دون يعني يكاد يكون رخيص خالص، ما يستدعيش انك تجيب فني او انك تتصل بالصيانة علشان تيجي تصلح لك او تغير لك مفتاح التايمر. تمام. وبرجع كل حاجة زي ما كانت تاني، برجع الكليبس بتاعي اهو، طبعا بركب حبل الصرف اهو، تمام. ركبت، مفيش اي مشكلة اهو. مفيش اي حاجة صعبة خالص. تمام. ركب الوش معايا تمام خالص، مفيش اي مشكلة اهو. وبركب بقى تاني الاوكر بتاعتي، مفيش اي مشكلة خالص اهو. والتايمر اشتغل معانا. تمام اهو. طبعا بربط مساميري، بترجع كل حاجة زي ما كانت في ربع ساعة او اقل كمان من كده. ممكن تقدر تغير مفتاح التايمر بتاع الغسالة بتاعتك النص اوتوماتيك بكل سهولة وبدون اي تكلفة، بحاجة بسيطة جدا. بتكون انت عملت صيانة للغسالة النص اوتوماتيك بتاعتك. ختاما انا بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم واستفدتم منه، وفضلا ليس امرا تشيروا الفيديو وتفعلوا زر الجرس عشان يصلكم كل جديد من القناة. ختاما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.